بابا شوفي كمان. بابا بكره عندي رحلة بالمدرسة مع رفقاتي، بتسمح لي أروح؟ أكيد لا. يا الله جبتي قداحة خربانة، روحي على البيت جيبي قداحة وتعالي بسرعة بسرعة، يلا ركضي. يا الله وين هي لهلا؟ واخيرا اجيت. شلون عرفت انه اخذنا دخان؟ لانه ما عندي غير سيجارتين واخذتوا لي اياهم. ها؟ شلون عرفت انه نحن هون؟ سهلة، من الموقع. على فكرة كتير سهل عليكم تعرفوا موقع أي حدا بدكم إياه بدون ما يعرف. رابط التطبيق مع الشرح موجود تحت بأول تعليق مثبت.